مرحبا فيكم أحبائي، كيفكم؟ اشتقت لكم كتير، بتمنى تكونوا بخير وأحسن حال انتوا عم بتشوفوني اليوم. وصفتنا لليوم رح تكون من أروع الوصفات اللي بيحبها الصغار والكبار، اللي هي تشيكن أنشيلاداز. وصفة أنشيلادا الدجاج الحمراء، طبق سهل وسريع، وإن شاء الله اليوم رح نعملها بطريقة مميزة ورح تحبوها. طبعا في أكتر من وصفة للأنشيلادا، وإن شاء الله بالأيام الجاية رح نزل لكم إياها، بس اليوم رح نعملها بالدجاج ورح نعملها بصلصة كتير طيبة. تابعوا الفيديو معي للآخر، وما تنسوا تتركوا لايك للفيديو، ويلا تنشوف طريقة العمل. بداية أنا بحط عندي المقلية على النار عالية تحت المقلية. بحط رشة من زيت الزيتون، أو حطوا أي زيت نباتي متوفر عندكم، مش مشكلة أبدا. عندي هون كيلو من صدور الدجاج أنا مقطعته شرائح. فيكن تقطعوها بالطريقة اللي انتو بتريحكن، قطعوها مكعبات صغيرة، أو كمان فيكن تفرموها بمكانة اللحمة فبتستوي عندكم كمان بشكل أسرع. رح قلب عندي صدور الدجاج بشكل كتير منيح تيغير لونه، يصير هيك لونه مايل على الأبيض. بس يصير كله لونه أبيض رح يطلع كل المية اللي فيه بهذا الشكل. شايفين قد ايه بيطلع مي؟ هذا المي ضروري أنا أتركه ينشف تماما. بعد ما نشف المي رح فيني أضيف بقية المكونات. عندي هون حبتين من البصل حجم وسط، فرمتهم بالفرامة. أكيد فينا نفرمها بالسكين، بس أنا تسهل علي الشغل فرمتهم بالفرامة. بقلبهم كتير منيح مع الدجاج. رح أضيف له هلا ملعقة صغيرة من الثوم كمان مفروم ناعم. بنقلب المكونات كتير منيح مع بعضها. عندي هون حبتين من الفليفلة ثاقبت عندي لون أحمر وأخضر، حطوا الألوان يلي متوفرة عندكم، بس بدنا بس حبتين فليفلة ومنقلبهم مع بعضهم. بتركن ياخدوا النكهات منيح من بعض. بغطيه 5 دقايق، وهلا بضيف البهارات. بدي نصف ملعقة طعام من البابريكا، ونصف ملعقة طعام من الكمون، ونصف ملعقة طعام من الكزبرة الناشفة، ونصف ملعقة طعام من البهار الأبيض. البهار الأبيض إذا مش متوفر استغنوا عنه. أكيد بدي ملح، حطيت كمان نصف ملعقة طعام من الملح. كمية الملح دايما حسب الرغبة. هون بدي أعمل الصوص. بدي 4 ملاعق من المايونيز، أو في ناس بتسميه مايونيز. بحط 4 ملاعق طعام، وبحط عليهم ملعقتين طعام من اللبن الزبادي أو اليوغرت. هيدي الخلطة عن جد منقذة للناس يلي مش متوفر عندهم الجبن الكريمي، وإذا متوفر عندكم الجبن الكريمي أكيد حطوا منه، تعطي نفس هيدي الطعمة. بحط هلأ الصوص فوق الدجاج، وبحط كمان قدر كوب من الذرة. بقلبهم كتير منيح مع بعضهم على نار جدا خفيفة. بترك ميتها تنشف على الآخر، وبتصير عندي الخلطة جاهزة. هون رح أعمل الصوص. بحط كمان رشة بسيطة من زيت الزيتون، وملعقة صغيرة من الثوم المفروم ناعم. منقلبهم منيح مع بعض تطلع ريحة الثوم. هلا بدي احط ملعقة طعام من الزعتر الناشف او الاوريجانو. نكهة الزعتر رهيبة بهالوصفة، ما تستغنوا عن الزعتر ابدا. عندي 3 حبات من الطماطم حجم كبير، فرمتهم بالفرامة ونزلتهم. هيدي المرحلة بدكم تديروا بالكم اذا الزيت حامي يفرقع. ورح احط كمان ربع كوب من المي، وملعقة صغيرة من الكمون، وملعقة صغيرة من الكزبرة، وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، وملعقة صغيرة من الملح. رح احط كمان ملعقتين طعام من الرب البندورة. هون بدي احكي بخصوص رب البندورة، بيعتمد كميته على حسب لون الطماطم. اذا لون الطماطم عندكم كتير فاتح فيكم تضيفوا لسه ملعقة رب البندورة زيادة. بنحركهم كتير منيح مع بعضهم، وصارت عندي الصوص جاهز والخلطة جاهزة. هلا هون بدنا نحكي عن طريقة التطبيق. هذا الخبز التورتيه أنا منزلت له وصفته قبل هلا بالقناة، من أنجح وصفات خبز التورتيه. رح أحط لكم الرابط فوق بأعلى الشاشة، جربوها وما رح تندموا أبدا. بجيب عندي البايركس. عندي هون البايركس حجم كبير. بحط فيه شوي من الصوص، تقريبا يعني 5 ملاعق طعام كبار لبايركس حجم كبير. بمدن كتير منيح بكعب الصينية. وهلا بدي بلش أعمل الساندويشات الأنشيلادا. بحط شوي من الصوص بقلب الرغيف أو بقلب الخبز، وبحط من خلطة الدجاج
بنصحكم تكونوا كريمين فيها، بيلبق لها انكم تدعموها بالحشوة. وشوي من جبنة الموتزاريلا وبس، ولا اسهل من هيك. هلأ منلف الساندويش كتير منيح. بنصحكم جربوا لها الخبز، رح تاخدوا نتيجة اكتر من رائعة. بهذا الطريقة لفيناها، وهلأ بدنا نرصهم عنا بالصينية. على قد ما صينيتكم بتساع فيكم تحطوا عدد اللفات او السندويشات. رح اعمل لسه وحدة على السريع، بس بنصحكم ما تكتروا كتير الصوص تا ما يفتح عندكم الخبز. الصوص يلي بقلب الخبز ما تكتروها، يعني ملعقة طعام كفاية، ولا اروع من هيك. هلأ صينيتنا صارت جاهزة ما شاء الله. شو بحكي لكم، يعني عن جد ريحة هالخلطة أنا بقول يمكن نزلت لتحت على الحارة، عطت ريحة وجو للبيت كتير حلو. هلأ من نفس الخلطة، من نفس الصوص الأحمر يلي عملناه، رح أدهن فيه الساندويشات من فوق. ما منكتر، ما منخليه كتير مصقصق بالصوص، لا. أنا اسم الله عملت عندي كمية وفيرة، عملت عندي هول الصينيتين ما شاء الله. يعني من كيلو من صدور الدجاج عملوا صينية كبيرة وصينية وسط. كمان بدهن الصينية التانية، وهلأ صاروا جاهزين تنحط عليهم الجبن أو الأجبان. هلأ المتعارف عليه إنه يحطوا عليه جبنة الموتزاريلا وجبنة التشيدر، بس إذا مش متوفر عندكم جبنة التشيدر أكيد فيكم تكتفوا بس بجبنة الموتزاريلا، ما في مشكلة أبدا. أنا حطيت نوعين من الجبنة، الموتزاريلا والتشيدر. جبنة التشيدر بيعطيها لون وطعمة، بتعزز نكهة الجبن يلي فيها. بالنسبة للفرن، الفرن حامي من فوق ومن تحت، شاعل من فوق ومن تحت وحامي مسبقا، وما بيطول، يعني يدوب 5 دقايق بس ياخد هذا اللون مباشرة بطلعه من الفرن. بس أهم شي الفرن بده يكون حامي مسبقا على درجة حرارة 180. شو رأيكم بهالمنظر؟ صراحة أكلة سهلة وسريعة وما بتاخد وقت، خاصة إذا كنتوا عاملين الخبز قبل بنهار، أو إذا بدكم فيكم تجيبوا الخبز جاهز أكيد. بس إجمالا نحن خبز التورتية صراحة سعره عنا جدا غالي، يعني الربطة الوحدة بيوصل حقها لل $13، فسعرها بيكوي مثل ما بيقولوا. وطريقة تقديمها بهالطريقة، يعني أنا حبيت أقدم كل سندويشتين بطبق واحد ما شاء الله. يعني أي حدا بيحب هيك أكلات مكسيكية مثل اللازانيا، المعكرونة بالبشاميل، حينغرم بهالأكلة. وأكيد فيكن أنتوا تتفننوا بالحشوات، فيكن تضيفوا بدال الذرة فيكن تضيفوا فاصولية حمراء، أو فيكن كمان تضيفوا دبس الفليفلي مع الصوص الأحمر، وفيكن تعملوها حرة، تحطوا فلفل أحمر حار. بس أنا لأنه كرمال ولادي ما حطيت حار. ما شاء الله كان الطعم أكتر من رائع، يعني صدق أنا ولادي انغرموا فيها لهالأكلة. بنصحكم جربوها ورح تعجبكم كتير، وما تنسوا تكتبوا لي رأيكم تحت بأسفل الفيديو. كتير بحب أقرأ آرائكم، كتير بنبسط من كلامكم، عن جد انتوا أحلى ناس. كلامكم ويعني عن جد بتعطوني تشجيع، بتخلوني أتمنى أنه شوفكم شخص، يعني عن جد بتشكركم كتير على كل كلمة حلوة عم تكتبوا لي إياها. وهيدي الوصفة، هاي آخر معلومة بدي أقولها، أنه مسمينا أنشيلاد الدجاج الحمراء لأنه لونها أحمر، لأنه في غير ألوان، وإن شاء الله بالأيام الجاية رح نزل لكم يلي بالألوان التانية. هون أحبائي أنا رح أنهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا. آخر شي بقلكن إياه إني بحبكن كتير. باي.